السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي وزملائي الأعزاء، أخباركم إيه؟ يا رب تكونوا بخير. معدنا اليومي مع معلومة كل يوم اللي بتفيدنا وبتهمنا في مجال مكافحة حشرات الصحة العامة. إن شاء الله النهاردة هنتكلم وهنوعي الناس عن أخطار استخدام المبيدات في مكافحة الحشرات. جات لي أسئلة كتير الفترة اللي فاتت. تمام، إيه أحسن نوع مبيد أقدر أستخدمه؟ أنا استخدمت، ده العميل اللي بيكلمني، أنا استخدمت مبيدات كتير، استخدمت حاجات كتير، استخدمت وصفات كتير، وللأسف ما جابتش نتيجة. فلما بعرف منه إيه هي المواد اللي استخدمها، بلاقيه بيقول لي كلور، جاز، ديتول، بيكربونات، بودرة كلور، حاجات تتعب الصحة العامة بأكتر ما تأذي الحشرة. يعني الاشياء دي كلها او المواد دي كلها لو مجتمعه مع بعض، وللاسف في ناس بتقول لي احنا فعلا بنعملها خلطه مجتمعه مع بعض علشان نقل الحشره اللي موجوده عندنا، علشان القرص وقرص ولادي والقرص اللي يكون عليا طول الليل ومش بنام الليل. ويقولوا لي احنا دخلنا على مواقع او صفحات لمهندسين وبنلاقي الوصفات دي، فبنضطر ان احنا نجرب الوصفات، وللاسف مش بنلاقي نتيجه من الوصفات. مش اي معلومه بنشوفها على الانترنت بتبقى مسلم بيها وتبقى ثقه. كويس، المواد اللي حضرتك اشتغلت بيها دي مع بعض خطر على الصحه العامه. يعني لما احط كلور مع ديتول مع جاز مع بيكربونات، كويس، دي كلها مواد عكس بعض تتعبك وتتعب افراد اسرتك، خصوصا الناس اللي عندهم حساسيه على الصدر، خصوصا الاطفال، خصوصا كبار السن، لان مناعتهم بتبدا تقل. ولو عندك حيوانات اليفه، كويس، يبقى لازم نثق الاول في المعلومه هناخدها منين، ونشوف حد جرب الوصفه دي او لا، او جرب الطريقه دي ولا لا، وبناء عليه بنبدا نعملها ونجربها. لكن مش من اول ما بنشوف الطريقه قدامي ببقى عامل زي الغرقان بتعلق بقشايه. ده غلط عليا ربة المنزل وللاولاد والزوج، غلط عليكم كلكم على الصحه العامه. والحشره للاسف هتلاقيها برضو موجوده حواليا. كويس، بالعكس انا لما احط الوصفه دي بلاقي ان الحشره اللي كانت مستخبيه خرجت، والقرص زاد، وقله النوم زادت، والنفسيه السيئه زادت. ده كله ترتب لان حطيت مواد بتزعج البق او بتزعج الحشره اللي موجوده عندي، فبتخرج من مكانها. مع الخروج من مكانها بالاعداد الكبيره اللي موجوده، فبيبدا القرص يتم، بيبدا مشاهده البق في كل مكان حواليا، عكس الاول قبل ما استخدم الوصفه اللي انا عملتها دي، كان كله مستخبي. تمام. المبيد ليه شروط استخدام. اول حاجه لازم حضرتك تكون مؤهل تشتغل بالمبيد ازاي. اي حد على القناه بيتابعني وببدا اقول له راسلني على الواتساب، انا بقول له راسلني على الواتساب عشان بقول له الطريقه ازاي، بقول له ايه هي الادوات اللي موجوده، بقول له معدل التركيز قد ايه، بقول له طريقه الرش ازاي. مش بستكفي يا جماعه ان حد يبعت لي على القناه اديني اسم المبيد. ما ينفعش، لاني انا اكتر واحد عارف اذى المبيد وعارف خطوره المبيد على الصحه العامه. كويس، فلازم نصيحتي للعميل او العميله اللي بيكلموني او اصدقائي على القناه اللي بيكلموني، لازم اخاف على صحتهم، لاني اكتر واحد مقدر خطر المبيدات. فلازم اعرف العميل، اعرف البيئه المحيطه في البيت عنده، اعرف نوع الحشره، واعرف يديني صوره من الحشره، لان غالبيه العملاء او اصدقائي بيراسلوني وبيقولوا لي ان هم عندهم حشره وليكن مثلا باقي فراش، فلما بطلب منه صوره بلاقي حشره تانية خالص بعيد عن باقي الفراش، هو اللي رابط في اذهان الناس باقي الفراش. كويس، فلازم اطلب صوره من العميل او الصديق، فمش بينفع اطلب منه صوره على القناه، فلازم يديني رقم الواتساب وبنبدا نتكلم، بعرف منه مساحه المكان قد ايه عشان اديله التركيز المناسب للمبيد اللي هيستخدمه، بعرفه الاداه اللي هيشتغل بيها. مش بخاخه يا جماعه علشان تكافح حشره تعباك
وبقالها فتره عندك، البخاخه ال 2 لتر دي مش هتنفعك باي حال من الاحوال. انا عارف ان هي رخيصه في السوق ومش غاليه زي الرشاشه، لكن الرشاشه فرق كبير بينها وبين البخاخه. كويس؟ عشان تخلص من الكابوس اللي عندك في الحشره اللي موجوده عندك لازم معلش هتتعب مره. بعد كده الرشاشه دي لما تبقى عندك في البيت هتبقى حاجه اساسيه، لان الحشره لو مشيت من عندك ممكن تكون عند حد من اصدقائك، من معارفك، من اهلك، فتبدا تديله الرشاشه يشتغل بيها وانت هتاخد صدقه عليها. فالموجود الرشاشه في البيت مش غلط، الرشاشه في البيت حاجه كويسه، مش مكلفه ومش عبء. انت هتجيبها ممكن المره دي غاليه، لكن هي تبقى مره واحده بس في العمر، مش هتجيبها تاني الرشاشه وهتركنها عندك لاي ظرف من الظروف. استخدمتها تاني يبقى موجوده عندك، ما استخدمتهاش تاني هتقدر تديها لاي حد من اصدقائك او معارفك يستخدمها ويرجعها لك تاني وكله ثواب لحضرتك. كويس؟ يبقى بعرفك الفرق ما بين البخاخه والرشاشه. وفي ناس كتير جدا معلش برضو مهما اقول لهم الفرق ما بين البخاخه والرشاشه برضو بيعملوا اللي في دماغهم وبيجيبوا البخاخه وبيشتغلوا وبيقولوا لي يا مهندس انت قلت لي هات واعمل وسوي وكلفت نفسي وجبت، وللاسف الحشره لسه موجوده. كويس؟ هو جاب المبيد كويس جدا، اشتغل بالتركيز، لكن الاداه نفسها غلط. الاداه اللي هي البخاخه انا ما قلتلكش هات بخاخه، ما قلتلكش هات كده. كويس؟ دي حاجه. الحاجه الثانيه عاده في الفراش انا بقول له رش مرتين ما بينهم 15 يوم. يعني لازم لو عندك حاله باقي فراش بقول لك الاول ما ينفعش ترش في وجود الاهل، ما ينفعش ترش ولو الزوجه هي اللي هترش، ما ينفعش الزوجه تكون حامل، ما ينفعش تكون بترضع، ما ينفعش تكون عندها الجيوب الانفيه تعبانه، ما ينفعش يكون عندها حساسيه على الصدر او مرض في القلب. كويس؟ ما ينفعش باي حال من الاحوال حضرتك اللي ترشي، ولازم حد هو اللي يرش غيرك. كويس؟ ولازم قبل ما ترشي يكون معاكي الماسك او الكمامه اللي حضرتك بتلبسيها. والماسك بتاعنا في حاله الرش مش الماسك العادي بتاع الكورونا، لا، في ماسك مخصص. ودايما بقول لكل اصدقائي مع المبيد ومع الرشاشه، يعني انا بقول لهم هات الرشاشه، هات المبيد، وهات كمامه المخصصه للرش. المكان اللي انت هتشتري منه الرشاشه، المكان اللي انت هتشتري منه المبيد، هو نفسه المكان اللي انت تقدر تشتري منه الكمامه اللي هتقدر تقيق من شر المبيدات. كويس؟ يا ريت ما نتسرعش. لو احنا عندنا مشكله نبدا نتحرى الدقه في الشخص اللي احنا بناخد منه المعلومه. كويس؟ حتى لو انا مش معصوم من الغلط، ممكن انا غصب عني تطلع منه معلومه غلط، فلو حضرتك شفتها ان هي من وجهه نظرك غلط اكتبها لي وانا هقول لك لو هي فعلا صح، هقول لك ان هي فعلا صح. لو غلط يبقى انا اقول لك انا اسف جدا كنت اقصد كذا، او هتلاقي على الفيديو نفسه، يعني ممكن انا بقولها بلساني غلط لكن وانا بعمل المونتاج في الفيديو بكتب لك الصح بتاع المعلومه، علشان دي كلها مبيدات لو انت اشتغلت بيها بطريقه غلط بتركيز غلط يبقى اجري عند الله كبير. كويس؟ تمام. يبقى انا ما ينفعش يعني اتسرع، ما ينفعش اعمل طريقه غلط، ما ينفعش المهندس يكون بيقول لي اشتغل برشتين ما بينهم 15 يوم وانا اعمل من دماغي ارش مره كل يوم، ارش كل يوم، او ارش مره كل اسبوع. ده غلط. اولا ده كله ترسيب مبيد عندك في الرئه بتاعتك وفي المخ عندك. تاني حاجه تعب جسماني. تالت حاجه تعب نفسي كبير جدا جدا جدا، خصوصا مع ربات المنازل او السيدات. الرجاله اقوياء، الرجاله بيقدروا يستحملوا، الرجاله بيبقى قادرين على المشكله بيقدروا يمتصوها ازاي. الا الست ممكن تكلمك وهي بتعيط وهي بتبكي، حالتها النفسيه مدمره. فانا اكتر واحد بما ان المجال بتاعي ده وعارفه، فببقى عارف ضرر الحشره على نفسيه العميل. فلازم العميله او العميل لما بيكلمني ببدا امتص غضبه. كويس؟ وببدا اعمل له فورمات للمعلومات المغلوطه اللي هو قراها على المنتديات او على صفحات المشبوهه للمهندسين حديث التخرج، وببدا اعرفه الصح 1 2 3 4. ولو هو هيبدا يرش بنفسه هقول له تعالى لي على واتساب وهبدا اشرح له الطريقه. وعندي فيديوهات على القناه بيشوف عملي قدامه اللي بيتم، ومع الارشاد بتاعي لما بقول له اعمل 1 2 3 وانا هتابعك لحد ما الموضوع بينتهي نهائي. ويبدا لو في عندك بعد الرشه الاولانيه لقيت في حشره لسه، ابدا صور لي الحشره وابعتها لي. ما بين الرشتين يا جماعه في حاجه ناخد بالنا منها. احنا من اول رشه
بنبدا نقلل من الحشره اللي موجوده عندي. يعني مفيش حاجه اسمها كن فيكون ان انا اجي ارش النهارده يبقى هقضي على 100% من الحشرات الموجوده عندي، لا، انا بنزل بالكميه او بنزل بالعدد بتاعي، بقلل العدد بتاعي. الرشه الثانيه اللي بعد 15 يوم دي بحاول طول فتره ال 15 يوم ابدا عيني رادار اعرف الحشره بتخرج منين. الحشره اللي خارجه دي هل هي هشه وضعيفه كويس ولا قويه وفي حيويه ونشاط كويس. بناء عليه ببدا اعرف الاماكن وببدا اقلل عدد الاماكن اللي بتخرج منها الحشره، بحيث بعد ال 15 يوم في جيل جديد خرج ببدا ارشه كله مع بعضه، وبكده يبقى حاله البق انتهت. بس برضو في حالات تانية بلاقي البق برضو مازال موجود. ده ليه؟ ده راجع نتيجة ان المعدة اللي اشتغلتها مش هي الرشاشة اللي موجودة او اللي انا طلبتها. انت اشتغلت بمبيد كل اسبوع كنت بترش او كل يوم كنت بترش، فحصل مناعة عند الحشرة، فالحشرة عرفت تتأقلم مع المبيد بالرغم من انت كإنسان مش قادر تشم ريحة المبيد كويس. فده غلط. المحدد امشي عليه، التركيز امشي عليه، لا تزود ولا تقلل. في ناس برضو بنقول لهم التركيز بنلاقيهم زودوا الميه وقللوا نسبه المبيد اللي موجود. تمام؟ انت حضرتك مش مؤهل، انا دوري اخليك مؤهل انك انت ترش ازاي وبامان. يعني انا بخليك زي الفني بالظبط لما بيجي لي، تمام، او المهندس حديث الخبره اللي بيجي لي بيتعلم وبيبدا يمسك الرشاشه وبيرش صح. الفرق ما بين الفني اللي غير مؤهل وحضرتك كست بيت او رب منزل كويس، التدريب. انا قبل ما بتشتغل او بترش بنفسك ببدا ااهلك ان انت ترش بنفسك وتجيب المعده صح، تجيب المبيد صح. ده لدرجه ان انا بقول لك لما تروح عند المكان اللي بتشتري منه صور لي العبوه وابعتها لي وانا اقول لك دي صح او غلط، لان عاده بيشتروا مبيدات زراعيه مش مبيدات صحة عامة. وطبعا برفض الموضوع، لازم مبيد صحة عامة علشان المادة الفعالة بتاعة المبيد الصحة العامة أقل بكتير من المادة الفعالة بتاعة الحشرة المبيد الزراعي. والفرق ما بين العبوتين أنا عملت فيديو قبل كده، ارجع للقناة وشوف الفيديو، الفرق ما بين المبيدات الزراعية ومبيدات الصحة العامة. فيا ريت لما نيجي نشتري ما نخليش البياع يديني أي مادة هو عايز يدهاني علشان البياع مصلحته يبيع المادة اللي عنده وخلاص، مش مهم. المهم هو في كلامه بيقنعك ان دي اقوى ماده عنده، فبيديك الماده على انها ماده صحه عامه وهي ماده زراعيه. هتلاقي العبوه الصحه العامه عليها صور الحشرات، صرصار، باقي فراش، ذباب، بعوض. لكن للاسف العبوه بتاعت المبيد الزراعي بتلاقي عليها اسماء حشرات زراعيه زي المن، زي صور نباتات. يعني مش مبيد صحة عامة وما ينفعش تستخدمه. لو عندك اي تساؤل في الموضوع ده اسألني وانا هبدأ ارد عليك. اسف ان طولت عليك. يا ريت لو بتشوفني اول مرة اشترك في القناة، فعل زر الجرس، شارك الرابط مع الغير، خليها دعوة عامة بيننا وبين بعض علشان ننشر العلم بيننا وبين بعض. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.